انت تقدم في روحك ستار في لا. النهار بلا حد شيء. ستار في داري انا وفي حومتي، اما سينو ماني ستار خويا. انتم ستار راهو فيكم في التلفز، احنا زواوله من الحيط للحيط وعينينا اللوطه وان شاء الله نسلموا ما الهموم عينيك تبارك الله في الشارع معناتها يمين يسار وما شدك حد. لا لا خويا لاباس، ما عندنا حتى مشكله. احنا في البلاد هذيا زوز دورو ناكلوا فيهم يصبوهم لنا ونستناو في الموت. انا من الناس افكاري واضحه، ندمت الشعوب متاخره، الديمقراطيه ما تستاهلهاش، يلزمها كان المشطه والستكه. انا تربيت حياتي كامله ناكل في الستكه، دونك انا نقول لكم الدول العربيه كلها. انا نمشي معاك بالخطوه. تفضل خويا. انت استعرفت بروحك، قلت كبرت على الستاكه، معناتها تحب الديكتاتور والعصا بيان سور وتمشي. ماله هذو عباد كي نشوفوهم على الشيء احكي لي الهم. عليك انت، احكي لي عليك انت قبل أنا- العباد الاخرين. انا فرحت كي الناس خرجت نهار ايامات الثوره مع العباد، بالكم نسخايبوا البلاد باش تقدم وتتحسن والدنيا نوليو كما الدول المتقدمه. يا اخي حبيبي وخرنا 8000 سنه التالي يحبوا يرجعونا عهد القبليه وجعد واحد جعد الاسلام وعهد فتوحات وغزوات وجهل الاسلام يشرف ويعرف صديقي العزيز. انا كنت نصلي بطلت، كنت نصيم بطلت، سماح على هموم تشوف فيهم باسم الاسلام يقتلوا ويذبحوا. مدخل هذا في هذا. يصير انا قاري اسلام وقاري تاريخ الاسلام ونعرف شقول. اي اسلام اخويا انا. ربي قال له كل نفس بما اكتسبت رهين. اي ما يقول لك ما غادي ما تلزولاش حاجاتها، ما تلزوليش تو في التلفزيون ديريكت نولي في قضايا ما تهمنيش. اسمعني، اما تسامح يلزم، احنا تربينا على دين تاع تسامح، مش تاع ضرب وقتل وتاع نهب وسرقه. هذو مسلمين. علاش التونسي يخطب برشا، يتكلم ياسر برشا كلام بلا مبدا؟ ماناش مبدا، احنا حياتنا كامله من غير مبادئ. وشنو هي مبادئنا انا؟ يعني كي ديجا خلصت الماء والضوء نتاعك وخلصت مصاريفك الخاصه والعامه، هذاك ديجا اكبر مبدا. هذا مع عباد مبدا. هذا نهار يجي يقول لك هاني مع الاخرين رد بالك تمشي من غادي ومن غدوه يجي يبدل 1000 على بعد 180 دغري، يبدل كلامه في ظرف جمعه وذي مسؤول حاطينه على برلمان والاخر. انت بعظمه لسانك معناتها عايش على الديكتاتوريه، كنت تعبد الديكتاتوريه. بيان سور انا ندمت اللي انا خرجت. بيان سور مانيش وحدي في البلاد هذيا، هذو مع عباد احنا كنا لاباس علينا، عملنا ثوره نسخيبوها باش تحسن وفات الدنيا. حرام الناس هذو يلزمهم مشتهى، يلزمهم كي السيسي هاكا انقذ سوريا مصر هاكا بيان سور تلهم هاك الواحد. لكن فما شكون يقول باع البلاد والعباد. لا باع لا حتى شيء. راجل هذاك راجل السيسي. الدكتاتور هو الراجل. بيان سور بيان سور. كيما صدام حسين كان راجل، كيما بشار، كيما قدافي خسروه ليبيا كم يتقاتلوا. وتونس الزين نبكيو عليه، انا عمري ما كنت نحبه، عمري كنت شعب. اما توا اللي انت قبيلك قلت لي شعبك، قلت لي تحب شكون يضربك بالسوت. عليه توا عليه لقيت شويه حريه. الهم هذايا، الهم هذاك، الهم تاع الهم اللي شفناه هذا من النهضه وامثالها خويا كرهتنا في الديمقراطيه. اسمع شاب اقرب لي ولدي، اقرب لي شويه، خلينا نسلك على الطاير ونحبه هو يسمعك. هو يحب على الصوت، ما يحبش الحريه، يحب الديكتاتور اللي نازل عليه. قال لك ندم على الثوره. أنا نحب الحرية. Un homme il doit être libre. Dès sa nature, dès sa naissance, il doit être libre. Comme la Tunisie, il est connu sur le plan des libertés, sur le plan des libertés démocratiques. Je pense que c'est une nation qui est en développement. C'est un honneur pour l'Afrique du Nord d'avoir une nation comme la Tunisie, vu le mode de vie. Avec l'émancipation de la femme, la laïcité et tout ce qui s'ensuit. اقعد معايا شويه.
سمعت واش قالك؟ اما هذا مش فاهمها خاطر الجزيري، تعرف علاش؟ مازال ما ذاقوش الديمقراطيه. والله ذاق الكل يعرف الدنيا الكل. ما يعرفوا شيء، ما يعرفوش بالديمقراطيه، ما عملوا منها حتى شيء. اما نهار تولي الديمقراطيه الجزائر تو تصور حبيب الله. الجزائر ديمقراطيه، لا. الجزائر ما بنا عندها توا. لا ما قلناش ما 48 نسبوش. سيمان. لا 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 انت ما تعرفش تبع. الجزائر تحكي هكاك. انا راك مشيت تحكي للجزائر لا الجزائر اما زي ما صفتش الجزائر، خارجين الناس تعيط مش حابين شي يحبوا الجزائريه توا فوضى، يحبوا الجزائر كيما ليبيا يردوها. الشعب الجزائري من ارقى الشعوب، عنده 48 سيمان ولا كسروا ولا خربوا ولا عملوا حتى شيء. 42 سيمان ما عملوا حتى شيء، ما كسروش. سبب نير تو يجي وقت الضرب والمضروب. لا ما يجيوش. مستحيل يا رب. الجزائر يكسر بلاده. لا لا ما نكسرش، سي ان بوبل باسيفيك، وحنايا ما نروحوش لي زيليكسيون باسكو لي زيليكسيون ils étaient organisés par العصابة كما نسموهم العصابة. C'est des gens qui sont dans le pouvoir depuis 62, ils ont confisqué la révolution de 62. À ce jour, je pense qu'il est temps de changer le mode de vie algérien, notamment le mode de vie du nord africain entier. Parce que si on parle de l'Algérie, c'est comme si nous sommes un seul peuple entre nous et la Tunisie. Même le Maroc qui fait partie du nord africain parce que c'est des Amazirs. Et voilà. كلهم بالحي. معقد من الحي انت. انا عندي عقد. لا بالحي هذو جماعه الفيس هذو يخوفوا. اسمعني انا بالحي كله ايش نقول لك؟ ايش بي نجم يكونوا اكثر من اسمع اتعس. انا راجل كبير مانيش قلت لكم بطلت. سامحني ما حبش نقول لك الرجل الكبير وتعيس. يعني تحب كان على الزلات والسود. انتم استانستوا بالدروشه، هاو فلسطين، هاو رئيس يبوس في الناس، هذا ايش تحبوا انتم؟ الحقيقه راهو البلاد الفلسطينيه راهي مقدسه. لا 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 اختاك انا مقدس مش علي انا مقدس حتى شيء ما مقدس انا عندي انا. فلسطين باش ندير عليه فيت واكل فيا الخبز مرات لي مش فلسطينيين واحنا ماناش ضد مع اسرائيل. تلهوا فينا نهار نهارين طلعونا طلع. تعرف معناها القومي؟ اسمعني دروش هذه انتم. جاوبني على سؤالي. تعرف معناها القومي ولا؟ قومي نعرف كل شيء، انا قريت كل شيء. ايش معناها قومي؟ قومي زعما انسان مذرح وصباب انا عدو عميله. اما انتم العملاء اسمعني بالدروشه نهار كامل فلسطين. سموه انتم سامحني. عيفتونا فيه فلسطين. سموه انتم حركي واحد اللي يخدموه في فرنسا، عنده اصول فرنسيه، يدخل في شؤون الشعب. كيفاش؟ ايش عاونتوا الفلسطينيين تداروا تعملوا كلمتين تخرجوا في التلفزه تقولوا فلسطين، تلهوا بمشاكلكم انتم تلهيوا في العباد. كلمتين خير من كيف كنت معناتها تنكر الدنيا الكل. انا ما نكرتش يا مسلمون انتم تدروشوا على الناس بفلسطين هاو نهارين. واش قال على فلسطين؟ عنده حق. Je suis contre les pratiques inhumaines vis-à-vis du peuple palestinien. Autrement dit, que pour défendre la Palestine alors que je laisse mon pays dans le marasme social, je pense que c'est paradoxal. احكي له بالعربي احكي له بالعربي. بالعربية ما كسرها جزيري برا ما نعرفش نهدرش. قال لك ما نخليش شغل بلادي شغل تسير في المشاكل، شغل في المشاكل من بعد شغل يروح القضيه الفلسطينيه. شغل قال لك البلاد هي اولى فهمت كيفاش؟ شغل مشاكل البلاد باغ اكزومبل حنا نريبوندي على هذا السيد قال لك في الجزائر ما كانش ديمقراطيه، حنا في الجزائر تختلف. قضيه مقدسه فلسطين. معليش مقدسه نريبوندي له كي قال لك في الجزائر ما كانش ديمقراطيه، نقول له بالك ما يعرفش ليستوار في الجزائر. الجزائر تختلف العقليات، باغ اكزومبل نقول لك في العقليه القبائل في الجزائر من 62 راهم يهضروا على الديمقراطيه. من 62 راهم يهضروا على الديمقراطيه. لو كان تروح للشعب الفلسطيني تقول له شكون الشعب اللي تحبوا اللي تختاروا، يقول لك نحب السعوديه نحب لا مش صحيح. انا شفت من اكثر الشعوب المحبوبه في فلسطين هي تونس والجزائر. تونس والجزائر. الجزائر هي اللي تدافع عليهم. كي تشوف انا واش حيرنا انا في الشعوب العربيه هذا كيما تونس المروك والجزائر باسكو كونستيتيسيون امازيغيه مي في الدستور عربيه معليش. واش يحيرك يقول لك تحيا فلسطين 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 فلسطين، من بعد كي تشوف شحال من نمبر الحراقه في فرنسا تلقاهم 2,734,000
الجيريان راهم حرقه في فرنسا، وكي تروحوا لفلسطين يهربوا منها. روحوا تحاربوا. راه كنت تقول تحية فلسطين، تحاربوا على فلسطين في فيسبوك ولا في اليوتيوب. كل واحد يجاهدوا. كيفاش تجاهدوا؟ حبيت تجاهد روح تجاهد. حنايا كون نوضوا، حنا من منطقة القبائل. حنايا اوني دي كابيل، اون دي زمازيغ. الزول في اللون. الزول في اللون. نهضر تم سلايثنا، اوني با دي زاراب، اوني دي زالجيريان كابيل. دي زمازيغ اون جينيرال. معليش On parle de nord-africains. On parle de Amazirs. معليش. Chacun est libre. Le plus important. Chacun est libre. Le plus important. عرج خطير. احنا مسلمين ولا لا؟ نمنوا باليهود وباسرائيل وبسيدنا داوود وولد بالباهي انت وحدك اسرائيل، مش احنا معك. معليش. اسرائيل هذه بلاد يا ولدي راهي. وقت نبوكوندوسور، اسمعني خلينا نقول لك. انت قاعد تطبع توا بكلامك بيان سور طبع، هو ما كان طبعنا مع مع التطبيع. بيان سور. مقبلك ما عندكش مبدا انت. مش مبدا، هذا مبدا، وديجا التطبيع مع اسرائيل مبدا. سامحني مال الامم المتحده البنود اللي خرجتها ومصادق عليها في العالم اللي تقول كونه كيان غاصب، شنو اذا كان انت معناها مسلم عربي معناها تثبت لهم الوجود نتاعهم. لا مش من النهضه، لا نعتز هيك معقد. النهضه مش توانسه. النهضه مش توانسه. قلت لك الامم المتحده هي مقره بالبنود نتاعها اللي هو كيان معناها مغتصب. كيفاش انت تجي تقرر تقول لا عنده يا ودي انا قلت امورهم هذه، انا ما قلتلكش ما اسمعني، يلزمكم تقفوا زاده مع، رد بالك، مع مادورو، تقفوا زاده مع اغزلي، تمشيوا مع البوليفي ومع الشيلي عندهم مشاكل، والارجنتين والبرازيل، وبعد نمشيو مش مدخلنا فيهم. كلهم هذول الناس كلهم مضطهدين. مش مدخلنا فيهم. تو نحكيك على فلسطين تقول لي مشي للشيلي. مانيش ضد انا الفلسطينيين، اما ما تكسروناش لوزنا وما تلاهيوش العباد بدروشه. كيفاش نشدك انت؟ ما لقيتش مين نشدك كل مره تدور. ليه ما تشدنيش انا؟ من منطلق معناها العقيده تاعنا قضيه مركزيه. ربي قال سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، مذكوره في القران العظيم. ربي اللي خلق اللي خلق ما شكيناش. اولى القبلتين وثالث الحرمين، واضح. اما هذه امور ما تهمناش. انا هذه اليهود يتفاهموا معاهم، احنا ما تعملوش مشاكل مع اسرائيل. قضيه مطروحه حكايه بدون هذه تلاهيو اللعبه. اين حصار 4 من الناس يضرب. سامحني خليني اسالك سؤال وتجاوبني بوضوح. خبرك اني جايك اسمعني. النيفو دو في نتاع سؤال فقط الدوبل 3 مرات. جاوبني على سؤالي. سامحوني جاوبني على سؤالي انا قبل ما تجاوب التليفون. الا تستحي وانت في شارع الحبيب بورقيبه تدافع على اسرائيل وتقول احترموا اسرائيل وما تعملونيش مشاكل معاه وتلعب شنو؟ وانت تونسي. شطر اليهود يزيو ولا دروشه. كلام هذايا تعرف، هذايا كلام دروشه. شطر فلوس في الدنيا كونتروليو في اليهود. غدوه كانوا يقصوا عليك. انا مانيش مع اليهود، اما يلزم تفهموا اللي شطر. اسمعني، اللي تشوف فيه فيسبوك وتويتر والهموم والفلوس والبنوك كلها يهود، انتم تسبوا فيهم كواساسات. كان جا تحرر السبان هذايا صح، اما هذا يجي رئيس دوله. انا واعي واش عملتوا به بالواعي. خلينا نكملوا. يجي رئيس دوله يجي يقول لك اللي طبع راهو اجرام دروشه. هذايا سي با بون بور ليكونومي بور لو بيزنس. ناس عايشه بالسياحه، ناس سكروا عليك الاخبار ما كوش فاهمينها. انتم تتطاولوا على بعتوا انت الرئيس كم من تونسي يحبوه، كم من تونسي يحترموه على موقفه عندما جرم التطبيع. توكي يتحرك الرئيس مع كل احتراماتي ليه، كي يبوسهم كل اللي يصوروا طوله 200 و800 ويعنقهم بالكدا ويعديهم يعملوا واحد اكسبريس، ممكن ياسر تحل المشاكل. نتاع الرئيس قيس سعيد افضل من الصوت نتاع بن علي اللي كنت تدافع عليه، افضل من ديكتاتور اللي كان نازل عليك. فمك ما تنجمش تحلوا. سامحني. تبكي على تونس، تبكي على بن علي. كنا لاباس علينا. انت بكيت تاع بن علي. الناس انا نشوف فيها كلها شيخ على الحريه. كانت الدنيا امنه، كانت الدنيا. لا ما نبكيش عليه. انا نبكي عليه. ما نبكيش على بوتفليقه. هذوك كاع سي دي ديكتاتوريين. انا نحب الحريه والديمقراطيه للشعب الافريقي الامازيغي.
انا باسم بوتفليقه وهذوك كاع مسار حسني مبارك هذوك اللي فلقوا كاع هذو النور افريكا هذه جماعه جمال عبد الناصر زيد عليهم تاع من بومدين دوكا جات الوقت دوكا جا الوقت باش النور افريكا دقيقه برك. انت تندم على عماد بن علي؟ نعم. تندم على عماد بن علي؟ شنو نندم؟ تندم على ايام لا من الكوتي كما قال السيد الحريات ما نصاوبوش توا خير، لكن ثم انفلات توا ثم من الانفلات معقول وقت الثوره بالمساوئ نتاعها. وقت اللي يجيب المواطن الثوره بالمساوئ نتاعها يظهر لي ما ندموش على انه اكتسبنا حريه. انا ضد شعار الثوره، جد شعار راني نحب الواقع الملموس، نحب لما هذيك تسال تقول راني كنت في نوع وليت في نوع، راهو جيبي خرب، راهو ولادي ما عادش نجم نقدرهم. هذه الشعارات اللي باش يعبونا منها السماح. هذا خويا الحرية الإنسان لا تقاس بثمن. الحرية الإنسان ما تقاسش بثمن. إذا كنا نهضروا على الماكلة والشراب رانا كالحيوانات الزريبة ثاني يكثرون الماكلة ويكثرون الشعير ويكثرون القمح وناكلوا ونعيشوا لاباس بنا ويوجدون نهار يذبحونا فيه. لا الحرية لا تشترى بثمن، والحرية تضحيات لازم نضحيو. كان الواقع الاقتصاد من جوع وامنهم من خوف. الاقتصاد ربي ما يعرفش اللي زوج مكونات اساسيه عندك قيمه يقول يشرب اطعمهم من جوع وامنهم من خوف. الاسلام لما جاء استاذ كريم خلينا نتكلم. الاسلام لما جاء اول قيمه يدافع عليها هي قيمه الحريه، والحريه لا تشترى بثمن مهما كان. نموت بالشر. انا جزائري وعندنا عندنا 42 اسبوع احنا نخرجوا كل سمانه. حتى الاعلام تاع العالم واحد ما يتكلم علينا. البارح انا خاوتي كاين اعتقالات، كاين كذا، كاين قمع، كاين انتخابات رئاسيه مزوره مسبقا في الجزائر. الحريه لا تشترى بثمن، وكاينه مانيبيلاسيون. هذا اقتصاد هذا كاينه مانيبيلاسيون كبيره واحد يتكلم في الاعلام على الجزائر فيها شعب واعي. انا نقولها لك قلتها. الله يستر برا على حدودنا ديجا. عندنا في الجنوب شخرنا، الله يستر على اللي صار تاكل بعضها الجزائر فيها رجال نقولها لك. سامحني. الجزائر فيها رجال الرسمي. انا نحكيو على الحريه في المبادئ العامه، حقوق الانسان الكونيه. الحريه هي قيمه ثابته للانسان لازم يتمتع بها. لو ما جاتش الحريه رانا قعدنا نعانيو فك الاذاعه الواحده والتلفزه الواحده والرؤيه الواحده والقراءه الواحده. مثلا نعطيك اكزومبل الحادث الفاجعه الكارثه اللي صارت دانييرمون في عين السنوس في الحدود بين جندوب وعندراه، بين جندوبه وباجه. لو ما جاتش الحريه نتاع الاعلام ما نشوفوهاش. صارت كوارث قبل في البلاصه هذيك، راه في عهد بن علي وفي عهد بورقيبه صارت كوارث في المنطقه هذيك بالذات، وفي الطريق الوطني رقم 17 بين جندوب وعندراه، وصارت كوارث اخرى في الجهات الكل. معناها الحريه راهي مكسب، واذا ما نكونوش احرار رانا ما نجموش نفكوا حقوقنا. انا نرجع لك. شي مشكلتك مع حريه في العالم العربي، وانا فرد من العالم العربي وبرانسيبالمون في تونس. الحريه فهمت خطأ في تونس. حريه في تونس معناها فوضى. في تونس نعيش الفوضى، فوضى على مستوى المؤسسات التشريعيه وفوضى على مستوى الشعب. شوف بكرهبته وين قاري، فهمت؟ هذه الحريه نتعلموا فيها. بن علي كي مشى خلى المواطن الفرد التونسي مدين في 2 ملايين ونص. كي تقعد عقود بلاش حريه مش باش تحترم. هذه الثقافيه اساسها حريه. الثوره الثقافيه والفكريه ونشر الفكر النير داخل اوساط المجتمع هي الباز نتاعها الحريه. الانسان ولد حرا وسيبقى حرا الى ابد الدهر، وحب من حب وكره من كره. المسار الثوري اللي اندلع نهار 17 ديسمبر 2010 و14 جانفي 2011 راه باش ينجز مهامه كاملة. حب من حب وكره من كره. مش بالمنظومة الحاكمة تو، مش بالمنظومة الحاكمة تو. المنظومة الحاكمة تو تعطي في انتباه للناس الكل، وخاصة المجلس والعرك المعروك وعركة بابلية اللي يحبوا يسنسونا بيه بين زوز كتل تو كظاهرين على الساحة، فهمتي ولا؟ وبحد أدنى كتلة أخرى رانا ماشيين المستنقع وهفهوف ونعرفوش احنا باش نمشيو، لكن ثم الضماير الحية موجودين في البرلمان باش يتوقعوا الأزمة. يا أخي الحرية صحيح، هما ترشحوا واعطوك الحرية وقاعدين ينهبوا فيك يا سيد. ترشحوا واعطوك الحرية قالوا تكلم الشعب، ومن جهة أخرى ينهبوا فيك.
ومن جهة أخرى ينحولك في فلوسك. يا ولادي ينسوا، يا ولادي ينحوا عليكم الحكاية. شنو حرية؟ هم عطوك الحرية، هم شيخوك. ياك تتكلم اش تحب، يا ولدي يسبوا هاي يقول لك سبني، ومن جهة أخرى ينحيلك في فلوسك، ومن جهة أخرى يقتلوا بيك. تشبيك تفقير ممنهجة وتفقير يوم بعد يوم وتجويع يوم بعد يوم، ويقتلوا فينا عرق بعد عرق، لكن احنا ما نشبش نموتوا، مازلنا حيين مازلنا حيين مازلنا حيين. يا وعطاك الحرية، ياك تشوف فيهم يضربوا على الكراسي، ياك تشوف فيهم يضربوا، والاخرى قالت لك الا ما تعتذر لي باش نبيع. يا باش يجوع، يا باش يجوع، تش مجايبها لين هذيك. كعبير موسي، كيف جميل الكسيكسي يستغلوا في فرصة فراغ سياسي واضح للعيان والناس كل تشوف فيه، فهمتني ولا؟ باش يوصلوا لنا ميساج راهم باش نسنسوكم بالمشهد هذا في البرلمان، ولذا تاح الكف على ذله واستانسوا بالمشهد هذاك، واحنا فايقين به الشيء هذاك. البرلمان تحكي عليه انت؟ تينا برلمان، شنو البرلمان؟ يا ولدي ناس تضرب على الكراسي، ناس تدافع. امان استنى ساعة، استنى ساعة تو نجاوب، تو نجاوبك يا اخوي، يا تو نجاوب من الاخر، نعطيك من الاخر. انا مثلا تاجر، انا تاجر نشري قطعة بدينار باش نبيعها ب2000، مو هكا ولا لا؟ ب 15%. هما التجار يدفع مليار من مكتوبه باش يترشح، غدوة يعمل صفقتين ثلاثة يتصور 50 مليار. وش مدخله في الشعب التونسي؟ تعمل لي حرية؟ أنا حرية. وين الدولة؟ لهنا سؤال يطرح هو سؤال وجيه، وين الدولة من هذا الكل؟ لو ما جاتش الدولة فيها كم احنا طبقة سياسية فاسدة حاكمة، فهمتني ولا؟ اللي هي مسؤولة على التشريعات ومسؤولة على تفعيل المؤسسات للتشريعات، خاطر بالباس في التشريع، راهو تشريعات من غير مؤسسات ما تستنى حتى شيء.